Les lois de la réaction chimique, équation chimique. La réaction chimique, c'est quoi une réaction chimique? Donc, c'est une transformation chimique au cours de laquelle des corps disparaissent appelés les réactifs et d'autres nouveaux corps appelés les produits. يعني التفاعل الكيميائي هو تحول كيميائي من خلاله تختفي أجسام تسمى المتفاعلات وتظهر أجسام جديدة تسمى النواتج دي برودوي يعني النواتج والمتفاعلات اللي كيتفاعلوا باش يعطيونا يعني دي برودوي كيتسموا لي رياكتيف دونك ترانسفورماسيون يعني تحول كيميائي. Voilà, donc bilan d'une réaction chimique. بالنسبة لا réaction chimique كنعبروا عليه واحد لو بيلون يعني كتسمى الحاصلة كتسمى بيلون ليتيرال. يعني كيفاش كنكتبوا هاد لو بيلون ليتيرال؟ On écrit les noms des réactifs à gauche d'une flèche et les noms des produits à droite. يعني باش نكتبوا هاد لو بيلون خصنا نعرفوا الأسماء ديال لي رياكتيف ونعرفوا الأسماء ديال لي برودوي. دونك اون فوا كنعرفوا الاسماء ديال لي برودوي كنكتبوهم على اليسار ديال واحد السهم اون فليش والاسماء ديال لي برودوي على اليمين. دونك هنا غادي نبدا نديرو لي نون دي رياكتيف كنديرو سهم. دونك هنا هاد الراس ديال السهم ديما كيشير يعني لي برودوي كيعطينا لي برودوي دون لي برودوي وكنكتبو هنا الاسماء ديال لي برودوي. باغ اكزومبل يعني اللي شفنا في لا كومبيسيون دو بوتان كومبليت ان لي رياكتيف هما هادو يعني كيكون لو بوتان بلس ديوكسيجين اش كيعطينا في كومبليت كيعطينا لو يعني او بلس ديوكسيد دو كربون. هاد جوج كيتسماو لي رياكتيف وهادو كيتسماو لي برودوي. بالنسبه لي لوا دو لا رياكسيون شيميك يعني القوانين التفاعل الكيميائي كاينين جوج. الاول كيتسمى لا لوا دو كونسيرفاسيون دو لا ماس قانون انحفاظ الكتله. كيقول هذا القانون هذا la somme des masses des réactifs est égale à la somme des masses des produits. مجموع كتل المتفاعلات تساوي مجموع كتل النواتج. مثلا عندي واحد لا رياكسيون مثلا A plus B كيعطينا C plus D. هادو ce sont des réactifs وهادو دي برودوي بحال هنا مثلا البوتان بلس ديوكسيجين دون لو بلس ديوكسيد دو كربون. يعني هنا بالنسبه لهاد لا لوا الا بغينا نطبقوا هنا يعني دونك دابخي لا لوا دو كونسيرفاسيون دو لا ماس اش كيقول هاد لا لوا دونك لا سوم دي ماس دي برودوي يعني ام ا بلس ام بي يعني لا ماس ديال هذا بلس لا ماس ديال هذا راه كتساوي لينا لا ماس ديال هذا بلس لا ماس ديال اللي هي لا ماس دو سي بلس لا ماس دو سي. ومن بعد كيعطيوك هاد لا ماس ديال شي واحد يعني ديال 3 وكتقلبوا نتوما على لا ماس ديال واحد في هادو. غنشوفوا دي زيكزامبل. فوالا لا لوا الثاني كيتسمى لا لوا دو كونسيرفاسيون دي زاتوم يعني قانون انحفاظ الذرات لي زاتوم. يعني ça veut dire quoi هاد لا لوا اش كيقول بأن la loi les atomes présents dans les réactifs sont identiques en genre et en nombre aux atomes présents dans les produits. يعني الذرات اللي كاينين هنا كاملين لا شفناهم لا بالنسبه لو جونغ النوع ديال الذرات ولا بالنسبه للعدد راه نفسه كيكون في لي برودوي. كيختلفوا لي كور لي برودوي كيختلفوا بيان سور مع لي رياكتيف ولكن بالنسبه لي زاتوم يعني الا جمعنا لي زاتوم كاملين هنا وشفنا لو جونغ اي لو نومبر راه كيكون بحال. شوفوا دابا ليكواسيون شيميك. ليكواسيون شيميك كنطبقوا فيه هاد لا لوا دو كونسيرفاسيون دي زاتوم. شنو هي ليكواسيون شيميك؟ هي كنعبروا على هاد لا رياكسيون بواحد اون ايكواسيون شيميك هي écriture symbolique d'une réaction. Ça veut dire quoi? Donc en écrivant les formules des réactifs et celles de produits. يعني إلا بغينا نديرو ليكواسيون شيميك هنا هذه كتسمى بيلون ليتيرال ولكن ليكواسيون شيميك كنديرو هنا الرموز والصيغ الكيميائية ديال المتفاعلات
وديال النواتج. باغ اكزومبل مثلا لا كومبيسيون دو كاربون، يعني الا بغيت نعبر عليه بالبيلون غادي نديرو كاربون بلوس ديوكسيجين دون ديوكسيد دو كاربون، نكتبها الاسماء يعني لي نون. هنا لا كنديرو الرموز، دونك سي بلوس او 2 يعني سي هو لو كاربون بلوس او 2 اللي هو لا فورمول، دونك انا كنديرو لا فورمول دو ديوكسيد دو ديوكسيجين دون، يعني غادي نديرو سهم، كنديرو سهم دون ديوكسيد دو كاربون، دونك لا فورمول ديال ديوكسيد دو كاربون هي سي او 2. هذا راه شفناه بالنسبه في لا كومبيسيون دو كاربون. فوالا هنا هذه كتسمى ليكواسيون شيميك. بالنسبه ليكواسيون شيميك يعني دوا اتر équilibré، يعني دونك ليكواسيون شيميك خصها تكون متوازنه. باغ اكزومبل مثلا الا خدينا واحد لا رياكسيون شيميك، يعني عندكم هنا CH4 بلس O2 هذه ايكواسيون، اش كتعطينا CO2 بلس H2O. يعني هنا غادي نشوفوا بالنسبه لهاد ليكواسيون يعني واش مطبق فيها هاد لا لوا دو كونسيرفاسيون دي زاتوم ولا لا. يعني شنو اللي خصنا نشوفوا هنا، نشوفوا لو جونغ اي لو نومبر. بالنسبه لي رياكتيف وبالنسبه لي برودوي خص يكونوا بحال في لو جونغ اي لو نومبر نوعا وعددا. غنشوفوا هنا عندي الكربون، عندي الهيدروجين، وعندي الاكسجين. يعني في لي رياكتيف لي برودوي نشوف شنو عندي بالنسبه لو جونغ. عندي هنا الكربون وعندي الهيدروجين وعندي هنا الاكسجين، مزيان ما عنديش مشكل في لو جونغ. نشوفوا دابا لو نومبر، عندي هنا سي عندي وحده، هنا عندي وحده، مزيان. عندي هنا 4 ديال اش، هنا عندي غير 2 ديال الهيدروجين، دونك كاين مشكل في الهيدروجين، خص داك العدد اللي خصو يكون هنا خصو يكون هنا ضروري. دونك عندنا مشكل في الهيدروجين. نشوفوا الاكسجين، عندي هنا 2 وهنا عندي 2 زائد 1 يعني 3، يعني كاين المشكل هنا كذلك بالنسبه للاكسجين. يعني باش نقادها اش اللي عندي الحق، عندي الحق هنا يعني نكتب، يعني نضرب انا بشي عدد في واحد العدد هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا. فوالا يعني هنا فاش عندي انا الحق. دونك هنا غادي نشوف بالنسبه يعني عندي هنا الحق، هنا باش حطيت النقطه يعني كاين هنا وهنا وهنا باش نضرب في واحد العدد. العدد كيتسمى داك لو نومبر كيتسمى كويفيسيون ستيكيوميتريك، وكيكون عدد صحيح طبيعي وما تكونش فيه الفاصله من 2 للفوق. دابا هنا باش نبدا ديما كنبدا بالكربون، من الاحسن تبدا بالكربون. الهيدروجين والاكسجين كنخليه حتى الاخر. الكربون عندي هنا وحده وعندي هنا وحده، مزيان. بالنسبه للكربون ما كاينش مشكل، بحال داكشي اللي كاين في لي رياكتيف هو اللي كاين في لي برودوي. بالنسبه للكربون نشوفوا الهيدروجين عندي هنا 4 ديال الهيدروجين، ولكن هنا عندي 2. يعني شنو هو العدد اللي غادي نضرب هنا باش يعطيني 4؟ غادي نضربو 2، دونك 2 في 2 يعطيني 4. مزيان. دابا قديت الهيدروجين. بالنسبه للاكسجين اون فوا كنضرب في شي عدد راه كيتغير العدد كامل اللي كيكون هنا عندي 2 لانه ملي ما ضربتش حتى في شي عدد كيبقى ديما 2 بالنسبه لي رياكتيف. نشوفوا دابا لي برودوي عندي هنا 2 ديال الاكسجين، وهنا هاد 2 هذا راه كيتضرب في الهيدروجين وكيتضرب حتى في الاكسجين. دونك عندي هنا 4 ديال الهيدروجين وعندي 2 ديال الاكسجين، يعني هنا كامل كاينين 2 ديال الاكسجين وزيد عليها 2 ديال الاكسجين هنا، يعني عندي هنا كامل 4 ديال الاكسجين. نرجعوا دابا لي رياكتيف، عندي هنا غير 2، دونك خصني نضرب هنا 2. فوالا دابا هادي مقاده. نعاود الحساب، عندي هنا 1 ديال الكربون، عندي هنا الكربون 1، عندي هنا 4 ديال الهيدروجين، 2 في 2 هي 4 ديال الهيدروجين. عندي هنا الاكسجين، عندي 2 في 2 هي 4 بالنسبه للاكسجين. وهنا نشوف التوتال، عندي هنا 2 ديال الاكسجين وهنا عندي 2 اخرين ديال الاكسجين. La combustion de M1 égale 66,20 grammes d'éthane. La formule d'éthane est C2H6 dans une masse M2 de dioxygène O2 conduit à la formation de M3 75,20 grammes de dioxyde de carbone CO2 et M4 il y a 3 grammes de l'eau, il y a H2O. Donc voilà la combustion احتراق الميثان، عطاونا لا ماس ديال الايثان و لا ماس ديال الديوكسيجين. il conduit
Donc la formation, ça veut dire les produits, les dioxyde de carbone et H2O. La première question, donner les corps, les réactifs. On a les réactifs, on a éthane et dioxygène. Il y a la combustion. La combustion, le combirant au dioxygène, l'éthane ou le combustible. Donc les réactifs, on a les produits. On a deux produits, l'eau et dioxyde de carbone. Donc c'est une combustion complète. Ça s'appelle éthane. On a deux produits. Il y a un complète qui est un les produits. يعني كاينين هادو كتزيد لهم إلا كان un complète le carbone et monoxyde de carbone. Donc la combustion c'est complète. Écrire le bilan chimique. Donc le bilan chimique, ça veut dire le bilan littéral. On a les noms des réactifs, on a les noms des produits. Les réactifs, on a زائد. Donc éthane plus dioxygène dans l'eau plus dioxyde de carbone. Donc on a la troisième question, on a l'équation. Donc on a la réaction pour l'équation qui est l'équation chimique. La formule de l'éthane est عطاوها donc on a la formule de l'éthane plus O2, la formule de O2 عارفينها اللي هو dioxygène plus H2O بالنسبة للماء عارفينها اللي هو H2O بالنسبة للأو plus dioxyde de carbone اللي هي CO2. Donc هنا غادي نشوفوا هاد l'équation واش هي équilibrée يعني واش هي مقادة ولا ما مقاداش. Donc انا غادي نشوف بالنسبة للكربون عندي هنا جوج وهنا عندي وحده في لي برودوي دونك ني با ايكيليبري دونك خصني نقادوها. شوفوا بالنسبه للهيدروجين حتى هو عندي 6 وهنا عندي غير جوج. الاكسجين عندي غير هنا جوج بالنسبه لي رياكتيف وهنا عندي 3 يعني خصني نقادها. باش نقاد هاد ليكواسيون اش اللي عندي الحق نضرب في الاعداد هنا وهنا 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 باش حطيت النقطه. دونك غادي نبداو بالكربون. عندي هنا جوج ديال الكربون هنا عندي وحده دونك غنضرب هنا في جوج هنا نضرب هنا جوج. فوالا بالنسبه للهيدروجين عندي هنا 6 وهنا عندي جوج دونك غنضرب هنا 3 باش تعطيني 6. ديما كنسبق الكربون عاد الهيدروجين الاكسجين ديما نخليه حتى الاخر. فعندي هنا ديال الاكسجين عندي هنا جوج. نشوف شحال عندي هنا في التوتال. عندي 3 في واحد هي 3 يعني هنا كاينين 3 ديال الاكسجين هنا بلوس غنزيد ليها شحال عندي هنا ديال الاكسجين جوج هي 4 يعني شحال هي التوتال ديال الاكسجين هنا عندي 7 وهنا عندي جوج. هنا كامل عندي 7 ديال الاكسجين وهنا عندي جوج. شنو هو العدد اللي غادي نضربوه في جوج باش يعطيني 7 هي 3.5 3.5. ولكن بالنسبه للاعداد اللي خصني يكونوا هنا ما يكونش فيهم الفاصله. باش نتخلصوا من هذه الفاصله اللي هي 0.5 باش كنضربوا كلشي في جوج. دونك هنا نضربوا هنا راه كاين واحد كناخدو نضربو كلشي هاد ليكواسيون هادي كلها هادشي كنديرو في الوسخ هادي كلها كنضربو في جوج. يعني هنا ليكواسيون اش غادي تكون هنا عندي جوج ديال C2H6 هنا تعطيني 7 وهنا تعطيني 6 وهنا تعطيني 4. دونك يعني ليكواسيون كيفاش غادي تكون هنا الى غنكتب l'équation finale. غنمسح هادو دابا نديرو l'équation finale. l'équation finale بالنسبه هنا غنضربو هنا في جوج غتعطينا هنا جوج هنا 7 6 و4 ونتاكدوا من الحساب. يعني عندي هنا جوج في جوج هي 4 ديال الكربون وهنا 4 في 1 هي 4 ديال الكربون. هنا جوج في 6 هي 12 ديال الهيدروجين 6 في جوج هي 12 ديال الهيدروجين. نشوفوا الاكسجين عندي هنا 7 في جوج هي 14 يعني هنا 6 في 1 هي 6 4 في جوج هي 8 8 زائد 6 هي 14.
Donc cette l'équation elle est bien équilibrée, donc elle est correcte. Maintenant, la question 4, calculer la masse M2 du dioxygène disparu. Donc on نشوفوا بالنسبة للديوكسيجين اللي هو disparu. نشوفوا la masse ديالو. عندنا هنا la masse ديال l'éthane, عندنا la masse ديال ديوكسيد دو كربون, عندنا la masse ديالو غنقلبوا غير على la masse ديال الديوكسيجين. دونك شنو غنطبقوا هنا؟ نطبقوا واحد لا لوا كيتسمى لا لوا دو كونسيرفاسيون دو لا ماس. دونك دابخي لا لوا دو كونسيرفاسيون دو لا ماس شنو هي العلاقه اللي عندي؟ اش كتقول هاد اش كيقول هاد لا لوا؟ لا ماس دي رياكتيف الصوم ديالهم ايتيغال على ماس دي برودوي. يعني لا ماس ديال الايثان بلس لا ماس ديال ديوكسيجين كتساوي لا ماس ديال لو بلس دو ديوكسيد دو كربون. M1 هي la masse ديال l'éthane, M2 la masse de dioxygène, M3 la masse de dioxyde de carbone et M4 هي la masse ديال H2O. Donc حنا علاش كنقلبوا على M2 هي la masse de dioxygène. Donc كنخليو هاد la masse هادي كنخليوها هنا وكنديو هاد M1 يعني اون فوا كنديرها لوطخ كوتي ديال ليكواسيون ديال هاد المعادله يعني كتولي موان. دونك هنا ومن بعد كندير لابليكاسيون نيميريك. M3 راه تعطات ليا في لي دوني ها هي, M2 M4 ها هي و M1 ها هي. دونك هنا كندير الحساب ديالي وغادي نلقى بلي ان M2 هي 12. وباش نتاكد غادي نجمع لا ماس ديال الايثان مع لا ماس ديال الديوكسيجين, يعني هاد الجوج الا جمعتهم ونجمع هادو ديال لي برودوي واش بحال. فوالا بالنسبه ل دوغون 2 يعني لي ايكيليبر ليكواسيون سيفونت كوم دي زيكواسيون غادي نبدلو. دونك هنا عندي هنا H2 هنا Cl2 كتعطينا HCl. بالنسبه ل H عندي هنا 2 وهنا عندي غير وحده, دونك غادي نضرب هنا جوج. عندي هنا Cl2 عندي جوج, اون فوا كنضرب هنا في جوج يعني كنضرب هادي كلها, دونك جوج ديال Cl يعني هادي مكاده. شوفوا ليكواسيون الثانيه بالنسبه لهنا عندي Fe3 دونك كنضرب هنا في 3, عندي هنا O2 هنا عندي 4 دونك غنضرب هنا جوج. يعني بالنسبه لهاد ليكواسيون دابا كتبتها. نمشي ليكواسيون الثالثه, عندي هنا جوج ديال Cl عندي ديال سي ديال الكربون عندي غير هنا وحده, دونك غادي نضرب هنا في جوج. عندي هنا 4 ديال الهيدروجين, هنا عندي غير جوج ديال الهيدروجين دونك غنضرب هنا جوج. شوف بالنسبه للاكسجين عندي هنا جوج ديال الاكسجين وهنا كامل شحال عندي هنا جوج في جوج هي 4, جوج في واحد هي جوج, 4 زائد جوج هي 6 يعني 6 ديال الاكسجين. هنا عندي غير جوج دونك غنضرب هنا في 3. بالنسبه لا ديرنيير ايكواسيون دونك عندي هنا Al وحده Al, هنا عندي جوج ديال Al دونك انا نضربو هنا جوج. هنا عندي 4 ديال Cl, هنا عندي غير جوج دونك غنضرب هنا في جوج باش تعطيني 4.